مسكين قلباتو الريح، والله جات ريح قوية قلباتو مسكين. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، ان شاء الله لاباس يا ربي لاباس. بابا بابا بابا، والله هنا في طريق ورقلة. ها شكون اللي يعرف الحماية المدنية؟ ربي يكلمها. شحال رقمها الحماية المدنية؟ ودي شحال رقم الحماية يا ودي؟ اعطونا رقم الحماية، هاتوا الحماية ربي. شكون اللي عندها رقم الحماية تكتبوا لنا تاع ورقلة. هنا السيدة وتقلب بالريح قلباته مسكين. السلام عليكم. عيطوا الحماية، عيطوا الحماية، عيطوا الحماية. ايه او تقلب من الهيل لهنا. بابا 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 مسكين يا ودي، عيطوا الحماية. تقلب تقليبة يا لطيف، الله يهز الريح طيروا في السماء، في السماء طار مسكين. إيه. يا ربي السلامة يا ربي السلامة. عيطوا الحماية المدنية. شكون ابعث الرقم؟ ابعث دوك نعيط انا. عيطوا عيطوا لربي واحد فيكم عيط الحماية المدنية منها هاي في الخرجة تاع ورقلة برك، واحد 20 كيلو ولا 30 ولا 40 كيلو. عباك كيفاش طيراتو في الريح، تعرفوا طيراتو في جا ريح قوي طيروا الفوق مسكين. دقيقة كون عيط، دقيقة كون عيط للحماية الساس.